هي فقرة شعرية، وأنا في حضرة تقديم شاعر شبل من أسد، شاعر امتد صيته إلى صيت أبيه رحمه الله. لا أعرف ما أقول، فقوافي الشعر تخونني. ويقول الأخطل الصغير: اليوم أصبحت لا شمسي ولا قمري، من ذا يغني على عود بلا وتر؟ ما للقوافي إذا جاذبتها نفرت، رعت شبابي وخانتني على كبري. إذا أنا الشاعر الكبير عمرا، أدعو الشاب الكبير شعرا جبار العامري، نجل الشاعر الكبير كامل العامري رحمه الله. على واتساب. قبل الوجود موجود نبينا محمد، قبل الوجود موجود، قبل الوجود موجود، قبل الوجود موجود نبينا محمد. الحضور الكريم، سلام موصول بالرحمة. شكرا لكل من ساهم بهذا المهرجان، شكرا لكل من حضر، شكرا للأستاذ فراس الحمداني على هذه المقدمة الرائعة. نسأل الله أن يتقبل ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. نحبك يا محمد والله يشهد، بميلادك حبيب الكون ورد، يا الكلك ترافه ورقه واحساس، قائدنا وفخرنا ورفعه الراس، بعد رب الجلاله الثاني تنعد. نحبك يا محمد والله يشهد، باخلاق وكرم عليت الاسلام، خدامك نظل للموت خدام، اجيناك ووقفنا وقفة احباب، انت بتشفع لنا بيوم الحساب، بقد الكون حبك بينا وازيد. نحبك يا محمد والله يشهد، ما اذيت واحد بس تأذيت، ورحمة بكل زمان وخطوة خليت، من مثلك صبر وتحمل آلام، بأمجادك ودينك طاحت أصنام، بكتاب الله، بكتاب الله ومحمد ديننا تخلد. صلوا على محمد وآل محمد.